ارواح. لا خلي خلي. هاد الدوار طالب الغاز، وحنا كيما ديما البرد خاطر ندوها القلاعه ما نلقوش نقدروا السناطات نعمرها، كان القرعة على تقريبا من 40000 50000 قرعه، وانا طالب الغاز وراه البرد كاتلنا. gaz de ville. Gaz de ville انا طالبينه، وماش بينا واحد 600 متر بينا وبين tuyau تاع الغاز. حنا عطينا برية للرئيس دايرة وعطينا برية لرئيس المجلس الشعبي البلدي، ورانا نتسناو فيهم باه يجوا يشوفونا. راه كتل بزاوز كتل من البرد، حنا كتلنا البرد، القرعة راه تقام لنا ب 40000 50000 للقرعه. كاين اللي تقام لها 60، اللي ما عندهاش ركبه تقام لها 60000. تروح تعمر كيما نقولوا قرعه تاع غاز فيها معاناة كبيرة. يجيكم كيما نقولوا كاين اللي يجيب clandestin يستقام له كيما نقول باه يعمر قرعه ب 20000، تستقام له حتى ب 60000 باه يروح لسونلغاز يعمر ويجي، تستقام له بزاف. بخصوص ساكنة مزرعة العباني اثنين، المشكل اللي عندهم تاع الغاز الطبيعي، راسلنا شركة سونلغاز على البطاقة التقنية، والبلدية ستتكفل بالمصاريف والمشروع تاع إيصال الغاز الطبيعي لهذه المزرعة الساكنة.